السلام عليكم، مرحبا بكم في تي بي فافو. اليوم غادي نشوفو هاد ليكزارسيس ديال وزارة الشباب والرياضة اللي حطوا لهم في الكونكور. واخا كيف ما كتشوفوا هنا في هاد الموديل ستاتيك هذا عندك دو بياج. بالنسبة للبياج الاول هو هذا، هادي سي اون ابوي سامبل ماشي دوبل، ولكن هادي سي اون ابوي سامبل افيك ديرولمون. اوكي، وعندك هادي حتى هي ابوي سامبل، وعطاوك واحد المومون اللي فيه 2 كيلو نيوتن في المتر. يعني هاد المومون هذا فاش تكون كتحسب المومون فليشي ستون ولا لا ستون دو مومون بارابور لو بوان ا، يعني خصك تزيدو حيت هو غادي مع قارب الساعه. مزيان، يعني حنا نعتبرو البلوس هو هذا، دونك غادي مع قارب الساعه، دونك خصنا نزيدوه. فهاد الامتحان هذا كيف ما كتشوفوا هو طويل بزاف، يعني تشوفوا الطريقه باش نخدمو. يعني كيف ما كتشوفوا هنايا غنحاولوا نديرو لا سون بروجيكسيون دو اف بارابور و إيكغيك تساوي زيرو. شنو كتكافئ هنايا؟ شنو هما لي فورس لي هما فيرتيكال؟ عندك أول حاجة هي ار ا، يعني عندك ار ا، عندك ناقص بي، عندك زائد كيلون. واخا شنو عندك آخر؟ عندك لابوي ار بي، ديزولي هادي ناقص، عندك ناقص كي دو وناقص بي دو. واخا يعني هنا شنو كنقلبو على ار ا و ار بي. مزيان، يعني هادشي شنو كيكافئ بان ار ا زائد ار بي شنو كيساوي بي ان زائد كيو ان زائد كيو دو زائد بي دو. مزيان، يعني شحال عندك في بي ان فيه 10. بالنسبه لكيو دو غنحاولو نحسبو، يعني كيو دو اودي بالنسبه لكيو ان شنو كتساوي؟ هي كيو ان مضروبه في ال. شنو هي عند كيو ان؟ هنا هي 5 كيلو نيوتن على المتر مضروبه في ال اللي هي لا ديستونس اللي هي 2 متر، يعني يساوي في التالي 10 كيلو نيوتن. واخا غتمشي المتر مع المتر، يعني هنايا 10 وعندك عاوتاني 10 ديال كيو دو. واخا وعندك هاد كيو ان هادي، ونعاود نحسبو كيو دو. بالنسبه لكيو دو شنو كتساوي كيو دو مضروبه في ال مقسومه على 2، يعني 3 مضروبه في ال اللي هي 3 مقسومه على 3 في 3 هي 9 مقسومه على 4.5 كيلو نيوتن، يعني زائد 4 ونص زائد 6. هادشي كامل كيعطيك 30.5. مزيان، يعني كيف ما كتشوفوا هادي 4 ونص وهادي 10. يعني كيف ما كتشوفوا الكالكول ديال ار ا زائد ار بي شحال لقينا فيه 30.5. دابا هادي هي الاولى. بالنسبه للثانيه شنو فيها؟ غنشوفوا لا سوم، عندك لا سوم دو مومون بارابور لو بوان ا، غادي نشوفوا شحال، يعني غادي نعتبروا المرجع هو ا. دونك عندك ار ا فاش غتضرب في الزيرو. واخا عندك هاد بي ان هادي، شحال هي المسافه بين بي ان و ا؟ هي 1، دونك زائد بي ان مضروبه في 1 زائد ناخدو هادي من لو سونتر غرافيتي ديال هذا هو تقسم هادي على 2، دونك المسافه من هنا حتى لهنا هي 3، يعني زائد 3 مضروبه في كيو ان زائد هاد المومون هذا. كيفاش كتشوفوا غادي مع قارب الساعه، دونك غادي نزيدوه، يعني هذا سي ان بياج، يعني ما تنساش، يعني زائد 2 ديال هاد المومون هذا. شنو اخر؟ عاوتاني عندك ار بي، كي دايره ار بي مع قارب الساعه هي راه كتعطيك لا رياكسيون للفوق، دونك عكس عقارب الساعه، دونك غتجيك ناقص ار بي مضروبه في لا ديستونس اللي عندك من هنا حتى لهنا هي 6. شنو اخر؟ عندك هاد كيو ان هادي، يعني لو سونتر غرافيتي ديالها دي جي هنا، الا درتيها الاسقاط يعطيك هنا مترو هادي هي 7، دونك كدير زائد 7 مضروبه في كيو دو. عاوتاني عندك بي دو، يعني بي دو المسافه ديالها من هنا حتى لهنا هي 8، يعني زائد 8 بي دو. واخا دونك عندنا شنو حنا اش كنقلبو على ار ا وعلى ار بي. بالنسبه لار ا مضروبه في الزيرو، دونك غنشتغلو على ار بي. هاد ار بي هادي كيفاش دايره؟ سالبه مضروبه في 6، دونك الا جيتي تشوف هنايا ار بي شحال غادي تعطيك، يعني هاد 6 فاش مضروبه غادي ترجع للمقام. واخا وداكشي اللي غادي يكون عندك هنا ما غاديش تبدل ليه الاشاره. عندك بي ان في واحد، شحال عندك في بي ان؟ هي 10 زائد
3 في كيو ان زائد 3 مضروبة في 10 ديال اللي عندك في هادي، زائد 7 مضروبة في كيو دو، يعني 7 مضروبة في 4.5، زائد 8 مضروبة في بي دو، زائد 8 مضروبة في بي دو اللي فيها شحال؟ اللي فيها 6، يعني 8 في 6 صافي. وما تنساش تزيد هاد جوج هادي. دونك الريزولطا تقريبا هي 20.25 اللي غتعطيك. دابا نتايا عندك ار بي وعندك في الرا، وعندك ار ا زائد ار بي. دونك الا بغيتي تستنتج ار ا شنو كتساوي؟ ار ا يعني ار ا كتساوي هاد التوتال هذا اللي لقيتيه هنا اللي هو شحال؟ اللي هو 30.5 ناقص 20.25 يعطيك تقريبا 10.25. مزيان. دونك هذا هو الكالكول ديال ار ا مع ار بي. دابا شنو قلنا لقينا في ار ا مع ار بي؟ بالنسبه ل ار ا فيها 10.25، وبالنسبه ل ار بي هي شحال فيها 20.25 واخا. يعني غنحاول نمسح هذا الشيء باش ندوزو لي زيفور طرونشون مع المومون فليشيسون. بالنسبه لي زيفور طرونشون المومون فليشيسون نحاول نشتغل على واحد الجدول. يعني بالنسبه لهاد الجدول هذا غادي تكون فيه لا زون، وغادي يكون فيه المومون فليشيسون، وغادي يكونوا فيه لي زيفور طرونشون. بالنسبه لا زون الاولى اللي غادي نشتغلوا عليها هي منين؟ هي من 0 حتى ل1 واخا. يعني نشتغلوا اول وحده هي 0 حتى ل1. يعني عندك هنا دي اكس وعندك هنا ام دو اف دو اكس. يعني فهاد لا زون هادي نتايا دوزتي لا سيكسيون هنايا، دونك هاد لا ديستونس هادي هي اكس واخا. يعني شنو هما لي زيفور اللي عندك قبل هاد لا سيكسيون هادي في تي اكس؟ دونك عندك تي اكس شنو كتساوي؟ بالنسبه لتي اكس شنو غادي تساوي عندك هنايا؟ غادي تساوي زائد ار ا. علاش زائد ار ا؟ حيت ار ا طالعه للفوق، يعني زائد ار ا. مزيان. انا عاوتاني في المهم و ار ا شحال كتساوي 10.25. دونك عندك تي 0 مع تي 1 كيساوي بجوجهم 10.25. دابا غادي ندوزو للمومون فليشيسون اللي هو ام دو اف دو اكس. شنو قلت لكم على المومون دو اف دو اكس؟ يعني هو واحد القوه مضروبه في واحد المسافه. شنو هي القوه اللي عندنا هنايا؟ هي ار ا. وشنو هي المسافه؟ هي هادي من هنا حتى لهنا، من لا سيكسيون حتى لهنا اللي هي اكس. وكيفاش دايره هادي؟ كيف ما كتشوفوا ار ا مع هادي غادي مع قريب الساعه، دونك كتكون بوزيتيف. مزيان. يعني هاد ار ا زائد اكس يعني كتعطيك 10.25 مضروبه في اكس. مزيان. يعني هادي هي المعادله، وطبيعه الحال كتعوض بهاد لي فالور هادو باش كتلقى داكشي اللي بغيتي. دابا غادي ندوزو لا زون الثانيه. بالنسبه لا زون الثانيه غادي تكون عاوتاني عندك من 1 حتى ل 2. يعني لا سيكسيون غادي نبدلوها، ما غاديش تبقى هي هادي. كنا غادي ندوز لا سيكسيون قبل من 2، يعني غادي تكون هنايا. يعني دونك اكس غادي يكون هو هذا. شنو دابا عندك هنايا في تي دو اكس؟ يعني بالنسبه لتي دو اكس شنو غادي يكون عندك؟ غادي يكون عندك جوج الحوايج. عندك ار ا اللي هي اللي طالعه هنايا واخا، وعندك هاد بي هادي اللي نازله ناقص بي. دونك ار ا شحال فيها؟ 10.25 ناقص بي اللي فيها 10 هي ناقص 10 كتبقى 0.25. دونك عندك تيلي واحد مع تيلي جوج كيساوي جوجهم 0.25 بيان سور في هاد لانترفال. اما بالنسبه ل ام دو اف دو اكس شنو كتساوي؟ يعني عندك ار ا مضروبه في اكس ياك ناقص بي عامل اكس ناقص واحد. علاش اكس ناقص واحد؟ حيت حنا دابا كنقلبوها على هاد لا زون هادي، كنقلبوها على هادي. وشنا هي هادي؟ هادي هي اكس ناقص واحد. يعني عندك اكس كامله كتنقص منها واحد كتلقى هاد لا ديستونس هادي. مزيان. يعني بالنسبه ل ار ا كتساوي 10.25 في اكس ناقص بي هي ناقص 10 عامل اكس ناقص واحد. وكتخرج هاد المعادله هادي كتعوضها بهاد لي فالور اللي هما واحد مع جوج. مزيان. يعني دابا غادي ندوزو لا زون
الاخرى اللي هي من 2 حتى ل4. دونك عندك نتايا من 2 حتى ل4، دونك خصك تقطع قبل من 4. يعني هادي هي لو بوان 4، يعني خصك تقطع هنايا. واخا دابا نتايا فهاد البوان 4 هذا شنو عندك هنايا في تي دو اكس؟ بالنسبه لتي دو اكس شنو عندك ار ا، يعني عندك ار ا ياك ناقص بي ناقص هاد لي شارج هادو اللي هنايا. هاد لي شارج هادو شنو هما ناقص كيو مضروبه فاش هاد لا ديستونس. شحال هي هاد لا ديستونس هادي كامله هي اكس ناقص 2. دونك هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا هادي كتسمى اكس ناقص 2، يعني كيو عامل اكس ناقص 2. واخا يعني بالنسبه ل ار ا شحال كتساوي؟ غتساوي 10.25 ناقص 10 ناقص كيو اللي كتساوي 5 عامل اكس ناقص 2. واخا وكتخليها بحال هكا هاد المعادله هادي. اما بالنسبه للمومون دو اف دو اكس شنو كيساوي عندك؟ يعني عندك ار ا مضروبه في اكس ناقص بي عامل اكس ناقص 1، يعني هادشي اللي درنا هنا كتعاودو ناقص هاد لي شارج ريبارتي اللي عندك هنايا كتعاود تكتبها ناقص كيو عامل اكس ناقص 1. دونك هادي هي لا فور. شنو كتبقى لا ديستونس. فشنا هي لا ديستونس؟ لا ديستونس هي تاخد هادي من النص لهنا. وشنو هو من النص لهنا؟ هادي كامله هي اكس ناقص 2. دونك هادي شنو كتسمى؟ هادي كتسمى اكس ناقص 2 على 2. دونك هادي هي لا ديستونس. مزيان صافي. شنو كيبقى لك غتعوض. عندك ار اي هي 10.25 في اكس ناقص بي ناقص 10 عامل اكس ناقص 1. هاد كيو غتعوضها بداكشي ديالها هي 5. واخا وعندك 5 مقسومه على 2 هي جوجونس، دونك كدير ناقص 2.5. وهادي ديزولي هنا راه اكس ناقص 2 ماشي ناقص 1. وهادي اكس ناقص 2 في اكس ناقص 2 شنو كتعطيك؟ ناقص اكس ناقص 2 الكل أس 2. مزيان. يعني هذا هو المجال الاخر. دابا غندوزو للمجال الاخر اللي شنو هو. دابا فين وصلنا في 4. دونك كنبدلو هاد لا سيكسيون هادي، دونك كنبدلو لا سيكسيون. يعني فاش توصل ل 4 دابا غادي تولي عندك المجال الاخر اللي هو 4 5، يعني من 4 حتى ل 5. يعني من 4 حتى ل 5 كون غادي دوز لا سيكسيون غادي دوز هنايا. يعني هادي هي التقطيعه اللي غادي تكون عندك. يعني بالنسبه ل تي دو اكس شنو هما لي شارج اللي غادي يكونوا عندك تما؟ يعني عندك اول شارج اللي هي ار ا طالعه الفوق ناقص بي، ولكن دابا غادي ناخذوها كامل يعني ناقص كيو 1. واخا وهاد كيو 1 هادي راه ديجا حسبناها قبيلات اللي هي اللي هي 5 في 2 لقينا فيها 10. واخا يعني ار ا 10.25 ناقص 10 ناقص كيو 1 اللي هي ناقص 10 وحده اخرى، يعني تقريبا كتعطيك 9.75. مزيان. دابا غادي ندوزو للمومون فليشيسون اللي هو ام دو اف دو اكس. يعني شنو كيساوي؟ يعني عندك ار ا مضروبه في اكس ناقص بي عامل اكس ناقص 1 ناقص هنا ما كديرش كيو دو اكس، يعني هاد كيلون كبيره، يعني كيف ما كتشوفوا ناقص كيلون كبيره. واخا مضروبه فاش؟ مضروبه في لو سونتر غرافيتي. شحال هو لو سونتر غرافيتي ديال هادي من لهنا حتى لهنا؟ دونك الا بغيتي تاخد من لهنا حتى لهنا، يعني هاد لا ديستونس هادي كامله ياك تنقص منها هادشي. يعني هاد لا ديستونس كامله نقص منها هادشي باش تلقى هذا. واخا شحال هي من لهنا حتى لهنا؟ هي 3. يعني شنو غادي دير؟ غدير اكس ناقص 3. مزيان. دونك هي هادي وغادي تعوض. شحال عندك في ار اف اكس؟ هي 10.25 مضروبه في اكس ناقص بي هي ناقص 10 عامل اكس ناقص 1. وهاد كيو 1 هادي شحال فيها 10، يعني ناقص 10 عامل اكس ناقص 3. وكتعوض اكس بلي فالور ديالها بلا ما تبقى تنشر، حيت الا نشرتي غتغلط ولا غلطتي يعني داكشي كامل كيمشي لك في الزيرو. اللهم تخليها بحال هكاك بالتعمير ديالها. واخا دابا فين غادي تعاود دوز لا سيكسيون؟ غادي دوز اسيدي من 5
يعني عندك من 4 ل 5. دونك دابا غادي تدوز من 5، يعني من 5 ل 6 واخا. دونك نتي فاش غدوز عندك لا سيكسيون من 5 ل 6، دونك مغاديش تبقى عندك هي هادي. دونك غادي تولي من هنا نقطع قبل من 6 هي هادي. مزيان. يعني بالنسبه لتي اكس كيف ما كتلاحظوا ما غاديش تعاود تدخل هذا المومو هذا في لي زيفور طرونشو. يعني بالنسبه لتي اكس عندك هادشي اللي هنا هو اللي تعاود هنا، يعني حتى هو اللي عطاك 9.75 ما غاديش يتغير. اما بالنسبه لام دو اف دو اكس يعني شنو غادي تاخذ؟ غتاخذ هادشي كامل اللي كتبتي غتعاود تكتبو هنا، مي غادي تزيد المومو. مزيان. يعني بالنسبه لام دو اف دو اكس يعني هي 10.25 في اكس ناقص 10 عامل اكس ناقص 1 ناقص 10 عامل اكس ناقص 3، وكتزيد المومو يعني زائد جوج. هاد الجوج هادي ديال المومو. دونك هنايا كتزيدها حيت المومو هنايا دابا داخل في هاد لا سيكسيون. واخا دابا فين غادي يكون شويه الصعوبه هو كيفاش غنخدمو على هاد التريونغل هذا، يعني لا سيكسيون ديال هاد التريونغل هذا كيفاش غادي تكون. نتمنى يكون مفهوم. ممكن ديرو بوز دابا باش تكتبوا هاد الشيء. دابا غادي نفتحو يعني باش نشتغلوا على هاد التريونغل او دي هاد الاخر. هاد المثلثات هادي الا دوزنا لا سيكسيون غادي يعطينا الترابيزوادال. يعني خصنا نشتغلوا على هاد الترابيزوادال هذا كيفاش غادي تكون لا سيكسيون ديالو. فبالنسبه لهاد الترابيزوادال هذا كيف ما كتشوفوا يعني شنو هو المجال الاخر اللي غادي يكون عندنا؟ يعني تليناه في 6 ياك. دونك المجال الاخر غادي يكون من 6 حتى لاش. واخا ديزولي ندير واحد البلان. بالنسبه لهنا فاش غادي ندوزو لا سيكسيون من لانترفال اللي هو من 6 حتى ل 8، شنو غادي يعطيك؟ يعني عندك من 6 حتى ل 8 هذا تي اكس وهذا ام دو اف دو اكس. يعني هاد لانترفال هذا يعني هو اللي ما قبل الاخر. يعني فين غادي ندير لا سيكسيون غادي دوز عندك هنايا. مزيان. يعني هادي كاملها هادي هي اكس. واخا دونك علاش غادي نشتغلو حنا؟ غادي نشتغلو على هذا. وكيف ما كتعرفوا ديجا شفنا في الترابيزوادال يعني هاد لا ديستونس هادي كتكون عندك مجهوله. دونك هاد لا ديستونس هادي نسميوها هي كوبري. باش نعرفوا حنا هاد كوبري هادي كاينه القاعده لا ميثود طاليس. يعني فاش كيجي طاليس شنو تيقول لك طاليس؟ تيقول لك بلا هاد لا ديستونس هادي اللي هي كوبريم، هاد كوبريم هادي مقسومه على هاد لا ديستونس هادي. شنو هي هاد لا ديستونس هادي اللي عندك هنايا؟ هادي من لهنا حتى لهنا شحال كاينه من متر؟ كاينه 9 متر. وهادي من لهنا حتى لهنا هي اكس. دونك هادي هي 9 ناقص اكس. هادي هي 9 ناقص اكس. دونك عندك كوبريم مقسومه على 9 ناقص اكس شنو كيساوي؟ كيساوي من لهنا حتى لهنا اللي هي 3 مقسومه على ديستونس توتال اللي هي الواحد وجوج اللي هي 3. دونك كوبريم شنو كتساوي؟ كتساوي 3 على 3 هي 1. دونك كتساوي 9 ناقص اكس. واخا دونك هاد كوبريم هادي قلنا كتساوي 9 ناقص اكس حنا لقيناها. مزيان. دابا غادي نرجعو لهنايا. بالنسبه من 6 حتى ل 8 في لي زيفور طرونشو شنو عندك؟ عندك بالنسبه لتي دو اكس شنو كاين؟ عندك ار ا واخا ناقص بي ان ناقص كي ان زائد ار بي ناقص هاد لي شارج لي بارشي اللي عندك هنايا اللي هما ناقص كي دو اكس. واخا يعني هادو اللي هنايا ناقص كي دو اكس يعني من لهنا حتى لهنا. يعني هاد كي دو اكس هادي يعني خصنا نقلبو عليها. نجيو للمومو نخليوها حتى نعاود نرجعو لها. يعني شنو عندك عاوتاني هنا في هاد لي غولاسيون؟ عندك ار ا مضروبه في اكس ناقص بي عامل اكس ناقص 1 ياك ناقص كي ان عامل اكس ناقص 3 زائد ار بي عامل اكس ناقص 6
لا ديستونس هي 6. ما تنساش تزيد المومون، يعني زائد جوج ديال المومون ديال هذا واخا ناقص كي دو اكس. يعني هاد كي دو اكس هادي اللي عندك هنايا هي هاد ناقص كي دو اكس، مي هنا فاش كضربها من لو سونتر غرافيتي ديال هادي حتى لهادي. هاد لا ديستونس هادي اللي غادي نسميوها حنايا بي، يعني مضروبه في بي. دابا حنايا خصنا نقلبو على كي دو اكس بوحدها ونقلبو على هاد بي هادي بوحدها. فبالنسبه لهاد كي دو اكس هادي شنو كتساوي؟ يعني عندك هادي هي كي بريم وعندك هادي كي دو، يعني ساهل نقلبو عليها. يعني عندك كي بريم زائد كي دو مقسومة على جوج مضروبة في لا ديستونس. شناهي لا ديستونس اللي عندك هنا اللي هي من لهنا حتى لهنا؟ شناهي لا ديستونس هادي اللي هي اكس ناقص 6 عامل اكس ناقص 6. مزيان. يعني هادي شنو غادي تساوي عندك؟ عندك كي بريم شنو كتساوي؟ 9 ناقص اكس زائد كي دو هي 3 على جوج عامل الاكس ناقص 6. مزيان. هادي شنو كتساوي عندك؟ كتساوي 9 ناقص 9 3 هي 12، يعني 12 ناقص اكس على جوج ياك عامل اكس ناقص 6. حنا ما غاديش نبقاو نشرو بزاف، انا بعدا ما كنشرش بزاف، يعني كتبقى بحال هكا. يعني صافي نهار غادي تجي تعوض غتعوض هاد الاكس بها ديالو وتعوض هاد الاكس ديالو. حسن ما تبقى تنشر وكتكبر واحد البوسيبيليتي ديال ليرور. واخا اللهم تخليها هكا من الافضل. دابا كي دو اكس هادي اول لقيناها واخا، يعني شنو بقى؟ يعني دابا غادي نجيو نشتغلو. عندك ار ا فيها 10.5 10.25 مضروبة في اكس ناقص بي فيها 10 عامل اكس ناقص 1 زائد ناقص هاد كيو ان هادي. بالنسبة لكيو ان شنو فيها 10 حتى هي عامل اكس ناقص 3 زائد ار بي فيها 20.25 عامل اكس ناقص 6 زائد جوج واخا ناقص هاد كيو دو اكس هادي اللي حنا لقيناها، يعني ناقص 12 ناقص اكس عامل جوج عامل الاكس ناقص 6 مضروبة في هاد بي هادي. دابا هاد بي هادي خصنا نحسبوها. شنو هي بي عندك؟ يعني بي شنو كتساوي؟ يعني باش تحسب بي يعني هو لو سونتر غرافيتي ديال داك الطرابيز. يعني شنو غادي تساوي عندك؟ هاد لا ديستونس هادي اللي هي بي، يعني عندك بي شنو كتساوي كي بريم اللي هي هادي زائد جوج كي دو مقسومة على لا سوم ديالهم اللي هو كي بريم زائد كي دو مضروبة في لا ديستونس اللي عندك هنايا. شنو هي لا ديستونس؟ اللي هي اكس ناقص 6 اللي هي اكس ناقص 6 على 3. دونك هادي الا جيتي تعوض بها شنو عندك هنا في كي بريم؟ هي 9 ناقص اكس، يعني عندك 9 ناقص اكس زائد جوج في كي دو، يعني جوج مضروبة في 3 مقسومة على الطوطال ديالهم هي 9 ناقص اكس زائد 3 واخا عامل اكس ناقص 6 هادشي كامل على 3. دونك هادي شنو كتساوي؟ يعني عندك 9 ناقص اكس زائد جوج في 3 يعني 9 ناقص اكس زائد جوج في 3 هي 6 يعني زائد 6 مقسومة 9 هادي كتعطيك 12 ناقص، يعني 12 ناقص اكس مضروبة في اكس ناقص 6 على 3. واخا نعاود نفيريفي، يعني جوج في 3 كتعطيك 6 زائد ناقص اكس، يعني شنو كيبقى؟ كنجمعو هادو بجوج، يعني 9 6 و 9 هي 15 ناقص اكس على 12 ناقص اكس مضروبة في اكس ناقص 6 على 3. دونك هادي هي بي. واخا ديزولي نعاود نفيريفيها تعطيك. دونك كيبريم يساوي ناقص اكس زائد واخا. دونك هي هادي.
دونك غادي تجي تكتب هنايا هادشي كامل تضرب فاش في 15 ناقص اكس على 12 ناقص اكس. هادشي كامل غادي تضرب في اكس ناقص 6 على 3. مزيان، يعني دونك هادي هي بي وهادي هي كيو، هادي هي كيو دو اكس. دونك بالنسبه لهاد لا سيكسيون اللي خدينا هي من 6 حتى ل 8. واخا بالنسبه لا سيكسيون التاليه هي مناش، هي من 8 حتى ل 9. دونك لا سيكسيون غادي دوز هنايا. واخا مي الا دازت لك لا سيكسيون هنا ولا هنا ولا هنا، يعني هاد كيو دو اكس مع هاد بي هادو يعني غادي تلقاهم بحال بحال. مي شنو تزاد عندك هنايا؟ تزادت عندك هاد بي هادي. دونك هاد بي هادي نحاولو بحال غادي نحسبوها بوحده، يعني بي يعني غادي نبدلو غير هادو بجوج، يعني غادي دير هنا من 8 حتى ل 9. واخا غادي تجي لهنايا بالنسبه لي زيفور طرونجون شنو غادي تزيد؟ غادي تزيد بي 2. نكتبوها لك باش تبان، يعني هنا غادي ماشي غادي تزيد، غادي تنقص ديزولي، غادي تنقص سميتها قولو نتايا بي غادي نقص هاد بي 2 هادي اللي عندك هنا فيها 6 كيلو نيوتن. وهنايا عاوتاني غادي دير ناقص بي 2 عامل اكس، وتحسب لا ديستونس من هنا حتى لهنا اللي هي 8، يعني اكس ناقص 8. واخا دونك فاش غادي دير الكالكول ديال هاد بي 2 هادي بعدا راه هي شحال فيها 6. دونك الا درتي 6 عامل 2. دابا الا جيتي تعوض كل اكس هنايا بهاد 9 هذا بهاد البوان هذا اللي عندك. واخا دونك ام دو اف دو ديال 9 دونك غادي تلقى فيها الزيرو. واخا المهم انا راه ديجا كالكوليتها، المهم راه ديجا طلعت ليا زيرو، لقيت زيرو فيها. المهم نتمنى يكون مفهوم، واللي عنده شي سؤال يخليه في التعليق.